عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير ان شاء الله، بصحة جيده. وديما كنطلبوها الصحه، اللي عنده صحيحته وعنده كلشي. كي دايرين مع الصحه؟ لاباس عليكم هانين؟ كنشكر البنات كلهم، الناس اللي كتبوا ليا في التعاليق، التعاليقات الزوينين ديالكم اللي كتبتوا ليا على قبل الافتتاح ديال المحل. كنشكركم بزاف بزاف، وتنتوما الله يسهل على كل واحد اللي كيتمنى شي حاجه، الله يسخر ليه. وان شاء الله اليوم، باش ما نطولش عليكم المقدمة تكون بزاف، ان شاء الله اليوم غندير معكم واحد يعني فيديو بسيط وخفيف على ظريف على بحالكم ان شاء الله. واليوم قلت علاش لا نوريكم يعني الجديد اللي كاين اليوم في المحل بالنسبة للناس الاخوات يعني ما كيخرجوش من الدار على حسب الظروف ديالهم، الله يحسن العوان. بالنسبة للوليدات، يعني الخدمه، الشقه، بزاف الحوايج، كيكون يعني انسان ربت بيتي راهي هادي. ومهم خوتي، كنتمنى انا نكون خفيفة على قلوبكم، وما تنساونيش البنات بلايكات، ديما لايكات، واحد اللايكات ديالكم اللي كتحمسني وكتزيدني لقدام. الله يحفظكم ليا، كنتمنى لكم انتم التوفيق. كنتمنى من المراة المغربية انها ديما كنشجعكم، الله يسهل على كل واحد كيتمنى شي حاجه، الله يسخر ليه. المهم نبداو على بركة الله ان شاء الله. اول يعني الموديل هو هذا البنات ديال الجلابه، شي حاجة زوينه. هانتوما البنات غنشاركوا معكم، نهود لكم شوية الكاميرا باش يبان لكم هذاك الشيء مزيان. هانتوما خواتاتي، يعني موديلات زوينين، موديل ديال يعني ما كاين ماشي سخان بزاف يعني المهم ديال هذا الجو هذا البنات. هانتوما كما كتشوفوا جلابه زوينه، راه الطول البنات كاينين طوال حتى لتحت، يعني ما قصيراش، وكتجي évasée البنات كما كتشوفوا. هانتوما البنات راه évasée، هانتي اختي كاين فين تلبسي. كميمات هانتوما البنات، الكميمات يعني راه حتى لهنا، شوفوا الكميمات ديالهم. شوفوا البنات الطرزه كيفاش كديره، طريزه غزاله كما الطرزه اللي كاينه هنايا البنات. يعني بلا ما تحتاجي اختي تاخدي الثوب وسيري خيطي وقدي وهادي وشوفي واش الخياطة خيطها لك مزيان ولا لا. انت اختي كتاخديها طالعه وزوينه، يعني بلا ما يعني تكرفسي فيها ولا تسناي الخياط اللي كنتي مزروبه. جي عند اختك فاتحة ومرحبا والف مرحبا. هانتوما البنات كما كتشوفوا ال évasée ديال البنات، هانتوما راه طويلة والعرض راه البنات كاين فيهم les tailles ات. انا لابسه هاد les tailles البنات، les tailles stand هادي، سمحوا لي، taille double XL، كاين من L البنات حتى double XL البنات، حتى 3 XL فيهم، حتى 3 XL. وبالنسبة للوينات كاين البنات اللوينات، شي حاجة زوينة كما كتشوفوا. ها انتم البنات نوريكم موديلات كيفاش دايرين و évasée البنات. ها انتم شفتوا، والخدمة راه ماشي مخزنيه، راه حد حد هنا كما كتشوفوا. ها الخياطة واصله حتى لهنا البنات حدا الكتاف، و يعني حتى لكم كتحسي به يعني مقاد على حسب الايد ديالك. البنات اللي ما كيبغوش طول بزاف. ها انتم البنات، انا كان الصراحة كتعجبني التقفيطه، والتقفيطه حنا العيالات حنا المغربيات ديما فيما مشينا كنكفضوا. المهم انا البنات كيعجبني بحال هكا. وهادشي اللي كاين اخواتاتي، وريتكم الموديلات اللي زوينين. نوريكم اللوينات ديالهم البنات. اللوينات ما نقولش لكم، غنوريكم اللوينات باش ما نطولش لكم. كل موديل غنلبس لكم فيه يعني موديل واحد. هذه سلمى في هادوك حتى هما. ها انتم البنات كما كتشوفوا كاين في هذا اللون هذا حتى هو، هذا الخضر هذا حتى هو زوين البنات، شي حاجة زوينة. ها هي في هذيك المانكا هادي كان، ها هي الجلابه، ها هي الجلابه ولا ها في المانكا، ها باش ما تبقاش تحيدها. كاين حتى هذا اللون البنات، شوفوا الخياطة كيفاش دايرة، خياطة زوينة البنات، الطريزه ديالها زوينة. اللوينات اختي بالنسبة للبنات اللي كيديروا الفولار المحتجبين، هنا البنات كيديروا اللوان اللي بغيتي، كديري l'orange، كديري الصفيفر، اولا بحال هذا الباج، اولا تدخلي فيه الابيض. المهم ولا تدخلي هذا اللون ديالك كما كتشوفوا، هذا اللون خضر قريب الخز ديال البنات كما كتشوفوا. الخياطة ديالو ها هي كما كتشوفوا هنا بحال الشكل اللي عندي انا. هاد الخياطة هذه البنات راه مهوده حتى لتحت كما كتشوفي اختي، انت راه حتى لتحت البنات. الصراحة زوينة البنات، اللون كما قلت لكم هاد الخضيضر كاين خضر وبحال الشكل الخزي، راه ما عاطيش يعني الضوء ديالو مزيان. هانتوما البنات القب ديالو كما كتشوفوا، القب ديالو هنا الطول هنا. بالنسبة les tailles كما قلت لكم من L حتى double XL، les tailles كلهم كاينين. اللوينات البنات كاينين حتى هما، ها كيشد يا سلمى. كاين حتى هذه في الماركة البنات باش نطلع لكم نشوفكم تشوفوا يعني في الماركة كيفاش كي دايرة. ها انتم خواتاتي، شدي يا سلمى شدي، ما بغاش توقف حتى هي ما كيختي، ما بغاش دير معنا الفيديو. اختي ديري معنا الفيديو اختي، نشوفوك الناس المتتبعات ديالي وتا هما يشوفوا الموديل كي داير اختي. فك انت يا اختي مالكي هو يلا صحيبتي. صافي البنات حنا صافي حنا تفروحنا. المهم هانتوما كما كتشوفوا البنات، هانتوما الموديل كيفاش داير، موديل زوين هذا الموديل، يعني بحال المهم بوردو، ماشي حمر البنات، راه بوردو هذا اللوينات ديالهم. انا وريتكم في المانكا باش تشوفوها كيفاش كتجي، حتى هي زويونه. هانتوما في اللون انا كيفاش لابساها، راه في اللبس ملي كتلبس يعني كتبان كثر البنات. المهم اللوينات هما هادو البنات، كاين فيه هاد البوردو، كاين هذا كما قلت لكم الخضر قريب الخزي، وكاين هاد ال bleu هذا الازرق هذا اللي دخل فيه هاد الصفيفر. بالنسبة للون البنات، ما نقرب لكم اللون البنات، هذا شوف اللون اللي دخل فيه، هاد ال rose، rose bébé قريب ليه شويه، هاد الذهبي حتى هوايا، هاد بحال bleu ciel حتى هوايا. يعني هاد اللون هادو البنات كتدخلي في الفولار ديالك، اي لون ديال الفولار ديالك كتدخلي فيه كما كتشوفوا انتم البنات، يعني اي فولار كتدخلي فيه. هذا البنات هذا راه rose bébé، rose هذاك ال rose اللي فاتح شويه. المهم البنات هادو هما الشكيلات ديال هاد الجلابه، هاد الموديل هذا، هاد الموديل قلت غنوريه لكم ولبست لكم واحد يعني pièce باش تشوفوها كيفاش دايرة في اللبسه ديالها، حيت الحاجة ملي كتلبس كتعطي يعني حقها كما تشوفوا. هاكي سلمى رديها لماما البلاصه. هادو البنات ابتداء من 250 درهم الثمن ديالهم، ماشي الثمن ديال الثوب، ماشي الثمن ديال الخياطه، ماشي الثمن ديال حتى شي حاجه، راه جيبها لكم اختكم فابور، شي حاجة هميزه زوينه. ومرحبا والف مرحبا البنات، كما كتشوفوا انتم الطريزات كي دايرين، طريزات غزالين. المهم كما قلت لكم اللوينات فنينه البنات، والحاجة ملي كتلبس كتعطي حقها اكثر. شوفوا البنات كيفاش كتجي évasée، ومهم راه ما لاصقاش ما مزيراش البنات، هانتوما كتبين ليا لا كريشه لا والو. المهم كما قلت لكم الثمن 250 درهم البنات، ومرحبا والف مرحبا. نوريكم الموديل الثاني، بقاو معايا. كاين البنات هذا الموديل حتى هو اللي جبت لكم، موديل غزال. سمحوا لي البنات وغنوريكم في الكحل. الموديل اللي وريتكم راه فيه حتى هذا الكحل هذا راه كحل البنات. لوينات هانتوما اللوينات اللي فيه، كاين هذا ال rose اختي هذا اللون، وكاين هذا كما قلت لكم هذا الشيبي اللي هو بارد فيه الشيبي، وهذا اللون كحل البنات، هذه راه كحلة. هانتوما باش نبعد لكم شوية باش تشوفوا كما كتشوفوا اللون كحل هذا البنات، اللوينات اللي فيه داخلين في الطرزه كما كتشوفوا في الذهبي، وهذا ال rose هذا، وهذا بحال اللون الشيبي كما كتشوفوا. راه ما كان في الفيديو ما كيكونش باين بزاف حتى في الكمام. وكمام البنات هانتوما الخياطة اللي كاين هنا، كاين هاد الطريزه هذه حتى هي كتجي زوينة في الكمام غزاله. المهم كما قلت لكم انا بغيت نوريكم الموديل، كيجي حتى في يعني حتى القب حتى هو الشكل ديالو بحال هكا، يعني كيجي زوينة البنات الصراحة زوينة عجبتني انا. وهذا في اللبسه ديالها غزاله البنات، هانتوما نقرب لكم شوية باش تشوفوها. بالنسبة les tailles كما قلت لكم من S من L حتى ل double XL. هاكي سلمى. بالنسبة لهذا الموديل البنات، هذه الكحله لبس هاد noir كما كتشوفوا، في هاد العقيدات بحال هكا، كيجي عقيدات هكا البنات. نزل لكم شوية باش تشوفوا. كاين اختي هاد العقيدات بحال هكا، هانتوما البنات العقيدات كما كنقرب لكم شوية باش تشوفوا اختي. وكاينه هاد الطريزه بحال هكا في الكمام وغزالين فن البنات، شي حاجة زوينة. هانتوما البنات ما تحتاجي اختي كاع يعني تمشي الخياط ولا، المهم الا كنتي البنات راه كاينين عشاق ديال اللي كيبغيو ضروري شي حاجة يخيطوها على ذوقهم، ولكن انا البنات كنبغي الحاجة تكون يعني كاينه موجودة فيما مشيت كنلبسها، يعني بلا ما نحتاج انا نمشي عند الخياط لا والو. هانتوما البنات لابسه des double XL، الطرزه كما كاينه الطرزه ديال الايدين هنا في الكمام، كما الطرزه كاينه هنايا البنات. شوفوا الطريزه اللي كاين هنا، نبعد لكم شوية. هانتوما البنات الطريزه اللي كاينه هنا، هانتي اختي كاينه هنايا، كيجيو الصراحة زوينين البنات، طريزه غزاله كاينه هنا في هاد الجهة من هكا، وكاينه حتى هاد الجهة اللي من هنايا البنات، شي حاجة زوينة. هانتوما البنات la taille ديالها غزاله، شفتوها البنات هانتوما الصراحة شي حاجة غزاله البنات. جليلبات اللوينات اللي فيهم جوج اللوينات اللي بقاو البنات. انا علاش انا بغيت ندير معكم، راه كنت كنبيعهم ب 300 درهم، واني انا مني درت لكم هذا الفيديو هذا انا كتبتها لكم حتى يعني حتى في الفيديو في العنوان، يعني هذا راه درت لهم ال solde البنات، يعني ما بقاوش فيهم بزاف، كنت غنديرها بالنسبة للبنات المتتبعات ديالي. هانتوما خواتاتي بالنسبة للعريسات البنيتات اللي كيبغوا، هانتوما الطريزه راه كما كتشوفوا، هانت عين عقده كما كتشوفوا البنات. كاين هاد اللوين حتى هو طريزه كما كتشوفوا، هانتوما الطريزه ديالها، طريزه كاينه حتى في هنايا في الجناب، هانتي اختي في الجناب كاينين، يعني شوفي كيجيك هكا حدا الفتيحه، كتبدا لك من هنايا حتى لهنا فيها الفتيحه البنات، والفتيحه يعني في الجناب. شفتوها البنات كما كاينه هنا، كما حتى كاينه حتى في هاد البلاصة هادي، يعني في جوج جويها البنات. شفتوا؟ المهم البنات كما كتشوفوا طرزه كاينه simple يعني في في القب. ها انتم كما كتشوفوا البنات، طريزه عادية كما كتشوفوا، ما فيها لا خريطات لا والو، simple البنات، زوينين. كاين عشاق الحاجة كيبغيو simple. ومناسبة شي حاجة اللي مشارجيه البنات، ان شاء الله غدا نجيبها لكم، علاش لا، غنجيب لكم يعني شي حاجة اللي كتكون مشارجيه. كاين الناس اللي كيبغيو الحاجة simple، انا جبتها لهم. كانوا بزاف ديال البنات اللي طلبوني، قال لي فاتحة عافاك جيبي لنا شي حاجة جليلبات اللي هما simple. كما كتشوفي اختي، ها انت الجلالب اختي راه نازله حتى لتحت، والفولار كتلبسي مع الفولار انت اللي كيناسبك واللي كيجي معاك. الصراحة شي حاجة زوينه. القب ديالها ها انتم البنات، القب كيفاش كيجي زويون. وهذا الشيء اللي كاين البنات، غنشارك معكم يعني حتى البيجامات حتى هما، علاش لا، وبقوا معايا حتى الاخر، من الاول حتى الاخر ديال الفيديو، ما تمشيو فين. بالنسبة للثمن هادو البنات، الثمن 250 درهم اختي، 250 درهم. ما هي ثمن الثوب، ما ثمن الخياطه، ما ثمن حتى شي حاجه. مرحبا الف مرحبا البنات. كبيدات، جبت لكم هاد البيجامات اللي دايرة لهم ال solde، بيجامات غزالين، الثوب البنات مبره مبره اللي رقيقه، ما غليظاش بزاف. ها انتم البنات، راه ما غليظاش بزاف البنات. كميمات الصراحة زويونين فنين، عقيدات ديالهم بالنسبة للبنات اللي كيرضعوا كتجيها ساهله. ها انتم البنات كيفاش كتجي غزاله البنات، شي حاجة زوينه. مرحبا بكم الف مرحبا. ودرت لخواتاتي يعني برومو، درت لهم شي solde واعر خطير خطير البنات. مرحبا بكم والف مرحبا. ها انتم بالنسبة للميمات، الخالات، عدوستك اختي تهلاي فيها، علاش لا. سمحوا لي البنات بعدا نكفض بعدا اختي، انا ديما كنكفض. بالنسبة للميمات، الخالات، العدوستك، الميمتك، اي واحد، لاختك، راسك انت، المهم بيجامه مبيرده خفيفة ما سخونة ما والو البنات، شي حاجة زوينة. بلا انتم البنات كاينين حتى فيها يعني الجيب، ها انتم كما كتشوفوا فيها جيب واحد، هاد الجهة ما فيهاش الجيب وهاد الجهة فيها الجيب. ها انتم البنات كتجي غزاله الصراحه. ها انتم كخواتاتي كيفاش كتجي زوينة وطويلة البنات، فنيونه. ها انتم باردة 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 البنات بزاف بزاف. بالنسبة للناس اللي حتى جاو عندك العائله، كنتي لابسه شي حاجة قصيرة، كيجيو عندك العائلة ولا شي حاجة عند راجلك ولا شي حد، تبغي تلبسي شي حاجة مستورة. ها انتم البنات الصراحة زوينه، شي حاجة غزاله. بيجامات لوينات، نوريكم اللوينات البنات ديالها، لوينات فنين. اري ليا سلمى، انت كاين هاد اللوينات البنات، هاد اللون هذا غزال البنات، اللوينات فنين. كاين هاد اللون حتى هو، شوفوا البنات هذاك اللون هذا فيه الازرق والابيض وهذا بحال الاحمر فيه هاد اللوينات. كاين هاد اللون حتى هو البنات، هاد الخديدر حتى هو زويون. بالنسبة للموديل البنات مختلف الموديل، هاد اللون اللي لابسه انا هاد الموديل، وهاد الموديل بوحدو، وهاد الموديل حتى هو بوحدو. كاين هاد اللوينات حتى هو، شتي هكا الموديل حتى هو هكا فيه هاد الوريدات البنات، الوريد فيه هاد الموف والصفيفره البنات. شوف اللوين اللي فيه غزاله البنات. تبردي لي اختي مع راسك وما ننساكش بجوية اختي، تبغي ديري سويرتاتك ولا شي حاجة ضروري، حنا العيالات كنبغيو اختي نشمروا على ريوسنا اختي. كاين هاد اللون حتى هوايا، كاين ال gris البنات، شوفوا اللون ديال ال gris، العشاق الناس ديال ال gris. ها انتم البنات، وطويلة وخفيفة البنات. يعني في هاد الجو هذا اللي باقي ما بردش الحال بزاف، الله يجعل ربي اختي يكب لنا شي شتيوه يا ربي، طلبوا طلبوا يا ربي البنات، الله يرحمنا يا ربي الحبيب. ها انتم كاين هاد ال rose البنات، هاد ال rose حتى هو غزال، يعني اللوينات كاملين زوينين البنات، شي حاجة زوينه. وحتى الاثمنه واو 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 واو، شي حاجة زوينة البنات، غنصدمكم الصراحه. كنت غندير برومو لخواتاتي المهمات ديالي، شي حاجة زوينة يعني تبردوا فيها، باقي الجو باقي ما بردش الحال بزاف، قلت ضروري ندير لهم برومو، علاش لا. كيجيو عندي حباباتي وكيكتبوا ليا وكيشاهدوني، نوقف معاهم حتى هما، يعني بحال اختكم غير مسخرة لكم، ما كاين حتى شي مشكل البنات. كنشكركم بزاف الصراحة. شدي يا سلمى. كنشكر المتتبعين ديالي كاملين، كنشكرهم، شكرا لكم كاملين البنات، الكبيدات ديالي، المهمات، خالات، كلكم كنموت عليكم، كنحماق عليكم. المهم بالنسبة لهاد البيجامه البنات، ها انتم راه واصله حتى لهنا كمان، اللي بغات تقفض اختي كتقفض، ها انت اختي شمري ليا على راسك، ها انت اختي. بالنسبة للبنات هاد البيجامه غير 80 درهم، 80 درهم البنات، 80 درهم، 80 درهم، شي حاجة واو، يعني ما كايناش، ما كدورش اختي، ما كدورش نهائيا. مرحبا الف مرحبا للجميع اللي بعيدة على برشيد، نوصل على اختي حتى للدار، ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبة للناس ديال برشيد تجيو مرحبا بكم الف مرحبا. راه المحل موقع يعني كاين في، نوريكم موقع بالضبط، حاطه لكم في الاول فيديو. الموقع البنات كاين في سيدي عمر، في مدينة برشيد، في سيدي عمر. كتجي حدا حمام panoramique، كتقربي حدا حمام panoramique، كتصلي بيا في التليفون كنوريه لك. انا من وراء السيدة اللي كتبيع المسمن. المهم مرحبا البنات والف مرحبا. سيدي عمر معروف يعني في برشيد، الناس ديال صحاب برشيد راه كيكونوا عارفينه، يعني كيجي في الدخلة ديال برشيد البنات. المهم 80 درهم البنات. ها انتم كتبرد، جبت لكم تبردوا ليا مع راسكم. ومرحبا بالجميع البنات كاملين، الوينات كلهم كاينه البنات. وبالنسبة les tailles، هادو les tailles standard البنات، كتلبس الرقيقة والغليظه. ومرحبا بالجميع وبقاو معايا. جبت لكم هاد البيجامه عاوتاني البنات، شي حاجة زوينه، شي حاجة واعره، رطيط بختي مبره، شي حاجة غزاله تبردي ليا مع راسك اختي. توب غزال البنات، توب رائع، غزال غزال غزال. ها انتم البنات كميمات، شي حاجة فنه البنات، بالسروال ديال اختي. ها انتم بالجويبات ديالها. ها انتم البنات، صح الصراحة حمقتني هادي، حمقتني هاد البيجامه زويونه البنات. ها انتم حتى الثمن ديالها حتى هو واو واو، شي حاجة واو. ها انتم كبيدات ديالي، شي حاجة زوينة تبارك الله عليكم. ومرحبا بكم البنات كاملين، كلكم مرحبا بكم. اللي بغات شي حاجة كما قلت لكم راه وريتكم العنوان، وغنخلي لكم نمره التليفون ان شاء الله هنايا البنات لتحت، غنخليها لكم ديال الواتساب ديالي، تواصلوا معايا اي حاجة بغيتوها سكرينوها ليا البنات. قولي لي اختي فتيحه خلي لي يعني هاد البيجامه او الجلابه ولا هاد الموديل خليه ليا، وهاد اللون هذا حتى هو بالضبط. مرحبا بكم البنات والف مرحبا. كما وريتكم البيجامه البنات كيفاش كتجي غزاله الصراحه، الثوب واعر البنات الصراحه، وحتى اللبسه ديالها كتجي زوينة. بالنسبة للوينات البنات كفاية اللوينات بزاف، نوريكم اللوينات ديالها. الثمن كما قلت لكم الثمن مناسب، فيها الاثمنه مناسبة البنات. مرحبا بالجميع اختي، مرحبا بكم الف مرحبا. كلشي الناس اللي بغا يجيو عند اختهم فتيحه مرحبا الف مرحبا. كاين هاد البنات هاد اللوين هذا كما وقف، شديها كاس الماء، شدي هكا. كاين هاد اللوين هذا، السروال ديالو حتى هو كيجي على هاد اللون كما شفتوا. انت اختي كاين السروال بحال هكا، لوينات فنينه البنات، les tailles لبسي اختي وتمرحي ليا مع راسك كما كتشوفوا. هانتوما لوينات فنين البنات، لوينات غزالين. هانتي اختي لوينات فنين. السروال ما مقبوطش البنات من التحت، كيجي بحال هكا السروال ما مقبوطش اختي كما كتشوفوا، اللوينات فنين. كاين هاد اللون هذا، هاد الازرق، هاد ال bleu، الصراحة طريزه كتجي هنا البنات بحال هاد الشكل هادي اللي كتشوفوا. نقربها لكم باش تشوفوها مزيان. في هاد الموديل، هاد الزواقه هادي من هنا شفتوها البنات، كاينه من هنايا. كاين هاد الموديل هذا كما كتشوفوا، ونوريكم الموديل الاخر. هذا الموديل، هادي الموديل الثاني، هاد اللون هذا واللون الثاني. نوريكم اللون الثالث هو هذا البنات كما كتشوفوا، هاد الموف هذا البنات، لون موف حتى هو. السروال نوريكم السروال ديالو كما كتشوفوا، هاد اللون بحال rose bébé مفتوح شوية، هذا موف هذا البنات موف. شتي اللوينات فنين البنات، جبت لكم اللوينات زعما يعني كتلبسيها في الدار وتبين لك حتى يعني ال visage ديال وجهك وتبين لك يعني الفورمة ديالك. ها انتم البنات تبرديها مع راسك، ما سخونة ما باردة كما قلت لكم. كاين هذا اللون هذا الثالث، كاين هذا اللون البنات حتى هو هذا الباج كما كتشوفوا. بالنسبة للعريسات النافسات كيجيو معاهم فنين كما كتشوفوا خواتاتي، الصراحة زوينين، الموديل غزال. هذا راه باج البنات بالنسبة للعريسات ولا كما قلت لكم النافسات حتى هما كيجيو غزالين. كاين هذا اللون الاخر حتى هو، غادي نشوف هاد البنات هذا بحال بوردو، شفتوا حتى السروال ديالو حتى هو نوريه لكم. السروال البوردو حتى هو البنات، ها نتوما شوفوا اللوين ديالهم كي دايرين، شي حاجة فنه ومريحه البنات، راه كيتيري. بالنسبة راه فيهم les tailles البنات، كيبدا من L حتى ال double XL البنات. اللوينات كما كتشوفوا، الزواقه انت كنقرب لكم اكثر باش تشوفوها. كما قلت لكم الزواقه هي كاين هذه اللي كتكون في الصدر، وهادو البنات فيهم من L حتى ال double XL. كاين هاد اللون حتى هو البنات، الصراحة اللوينات لون كينسك في لون البنات. كاين هاد السروال حتى هو في هاد اللون هذا الازرق حتى هو البنات، شي حاجة واعرة، شي حاجة زوينة الصراحة كتلبسيها. بالنسبة لكل وحده واللون اللي كتختار واللون اللي كيعجبها. ومرحبا بالجميع البنات، اللي بغات شي حاجة تسكريني ليا وتصيفطها ليا في الواتساب، كنحط لكم نمره التليفون ديالي واتصلوا بيا في الواتساب. بالنسبة للناس اللي باغيين يتقداو، اللي بغى يتقدى يعني يكتب ليا في الواتساب. مرحبا والف مرحبا البنات بالجميع. الثوب البنات، الثوب راه مبره، راه كما يعني معروفة على التعريف، يعني المبره راه ماشي حاجة زوينة كما كتشوفي اختي. ها انتم البنات، مبره رطبه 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 البنات، ومرحبا بالجميع. هادو هما اللوينات اللي بقاو، باقيين اللوينات بقاوش. هادو هما اللوينات البنات اللي بقاو فيهم كما كتشوفي. الكريشه راه ما كتبانش بزاف، انا راه شوية بديت كنضعف البنات باش ما تبقاش باينة ليا الكريشه حتى هي. ها انتم راه فيها الجياب، فيها جوج جياب البنات كاينين كيبانوا بحال هكا. صافي البنات، المهم هادو هما الشكل الموديلات اللي كاينين اليوم، كاين بزاف ما يتشاف. ان شاء الله غنوريكم بزاف د الحويجات غنشاركها معكم ان شاء الله يا ربي، ديال البيجامات البنات، بيجامات زوينين. مرحبا بالجميع. كاين ان شاء الله فيديو من وراء هذا غنشارك معكم هاد البيجامات حتى هما اللي شي حاجة زوينة، كاين بزاف ما يتشاف اختي. ها وجدي ليا راسك ومرحبا الف مرحبا. جي عند اختك فتيحه تبرعك، والله تنبرعك اختي وحق الله، نبرع اختي وليداتها، نبرع راجلها، نبرع اخ ديالها، كلشي. اي واحد اللي بغى يتقدى وياخذ شي حاجة. كاين البنات شلا ما يتشاف، كاين الموديلات بزاف الموديلات البنات اللي كاينين. ان شاء الله غندير معكم فيديو من وراء هذا، انتظروا ديما الجديد ديالي. مرحبا والف مرحبا بالجميع. كاين البنات حتى كيطمات السيرفيطات دايرة معاهم برومو، درت لكم ثمن واعر، شي ثمن غزال. درت لكم بيجامات حتى هما ديال المبره ديال البنيتات الصغار كاينين البنات، كاين بيجامات ديال الوليدات الصغار حتى هما شي حاجة زوينة. غندير لكم فيديو خاص بهاد يعني بالوليدات الصغار ان شاء الله. كاين بزاف ما يتشاف البنات، كاينين فولارات، كاينين كيلوطات، كاينين الزيوفه، كاينين شالات البنات السخان، كاينين ليكرا، كاين بزاف ما يتشاف. تما الخراقي والكيسان كلهم تما جبت لكم الكيس. اختي حكي ليا مع راسك، سيري اختي تحمم ليا مع راسك عند اختك فتيحه. ومرحبا والف مرحبا، شكرا لكم وكنشكركم البنات على المتابعة اللي كتابعوني، وكنشكر بالجميع المهمات ديالي كلشي اللي كيتابعني كلشي، والناس جداد مرحبا الف مرحبا، الدار داركم. وشكرا لكم، ما نطولش على خواتاتي، ان شاء الله فيديو جديد، مع السلامة. وما تنساوش ليا اللايكات وبارطاجيو مع خواتاتكم وصحاباتكم والاصدقاء ديالكم وجيرانكم باش هما خواتاتي هما يستافدوا، علاش لا. شكرا لكم ومسلامه عليكم، ان شاء الله فيديو جديد. البنات نسيت ما قلتش لكم الثمن ديال البيجامات، سمحوا لي البنات والله الا سمحوا لي. قالت لي بنتي، قالت لي ماما راك نسيتي ما قلتيش الثمن ديال البيجامه. المهم الثمن ديال البيجامه البنات 90 درهم البنات، 90 درهم بيجامات، علاش قلت لكم دايرة لهم ال solde 90 درهم البنات. مرحبا بالجميع والف مرحبا. سمحوا لي البنات ما ديوش عليا، راه عرفتي مني كملت الفيديو حيت دايرة مع شي ناس غيجيو عندي الدريات، قلت باش يعني نستغل الوقت باش ندير معكم هذا الفيديو هذا ونحطه لكم بالنسبة للبنات اللي بغيين يستافدوا من هذه العروض هذا ان شاء الله اللي حطيتها لكم. ونعاود نقول لكم السلام عليكم عاوتاني البنات. المهم الثمن ديال بيجامه البنات 90 درهم، 90 درهم البنات، ومرحبا والف مرحبا.